اول يوم العيد والعبايه ماشيه بعيد، إيه الكلام على ايه؟ اخويا بندق. اخويا اللول اللي من غيره ما اعرفش يا لول. حبيبي اخويا ايوه يا جايلك. اخويا مستنيك. ماشي يا حبيبي. بس ايه ده ايه ده إيه؟ ايوه عنبه، خد عنب مستنيك بس تعالى اهو خد بس يابا. بس ايه يا ده بنت. ايه ده ايه ده ايه ده الوحش ايه ده، هو منه بيعمل كده ليه؟ الوحش منه، والباقي كله غصب عنه. اخويا بندق يا يا عم. اخويا ابو حميد تعالى، فاكر لما اديتك كده على عينك اخر مره رحت مديك مسقف لك كده من فوق؟ يا اخويا اللي بتعمله ده. ماشي خلي بالك مني بقى هو ماشي. ده يا بنتي ذوقي. يا عناء يا عنبه ارجع يا بسرعه يا في اتنين بيبصوا له وبيضحكوا. تعالى هات المكنه وتعالى نرفع واحد شقلباز. هو بيعمل كده ليه؟ ايه يلا ده؟ بسرعه عشان بيبصوا لي دلوقتي. يلا بس يلا بس يا يلا بنت. يا اخويا سلام يا اخويا انا مستنيك. ده بندق. حبيبي يا ابو حميد من قلبي من جوه يا من قلب اخوك قلبي. من جوه. بص انا ماشي. شايفاه متخلف. كلام على متخلف. ايه؟ بفكر ان احنا هنبص له. على السكه ولا ايه؟ ايه ده شكله جاي. اجروا اجروا. استنى نروح نشوف الكلام ماشي ازاي.